مساء الفل عليكم. هتكلم في الفيديو ده عن مشكله بتقابل كل الناس. معظم العربيات دلوقتي 90% منها اوتوماتيك، الاقليه بقى مانوال. كل العربيات الحديثه اوتوماتيك. كل العربيات يعتبر اللي في اخر 12 13 سنه من بعد مثلا 2010 بقى معظم العربيات الحديثه اوتوماتيك، الا بس عربيات يعني على تتعدى على الصوابع هي اللي بتنزل او لسه بتنزل مانوال. فهنتكلم في مشكله الفتيس الاوتوماتيك بقى. الفتيس الاوتوماتيك لو انت شاري عربيه مستعمله من حد والعربيه دي اوتوماتيك والعربيه دي عدادها عالي، فانت لازم اهم من ان انت تساله العربيه دي حالتها ايه، تساله انت غيرت زيت الفتيس ده قبل كده ولا لا. لان زيت الفتيس ده مشكله كبيره، يعني مشكله في تغييره ومشكله في صيانته. المهم ان انت لازم تتعامل معاه زي ما بيقولوا كده بالشوكه والسكينه. فانت في عربيات بتغير لها زيت الفتيس على 60,000 وفي عربيات بتغير لها زيت الفتيس على 80,000. فعلى حسب العربيه دي بتختلف عن دي الكوري غير الصيني غير الياباني غير الالماني. كل عربيه وليها ايه وليها نظام يعني. فانت العربيه اللي انت بتشتريها دي لو نفرض ان هي ماشيه 150,000 كيلو، فالمفروض تكون غيرت زيت مرتين وقربت على الثالثه. لو هي بتغير على 60 يبقى 60 120 180. فانت بتشتريها وهي عامله 150,000 كيلو، فانت المفروض هتمشي بيها 10 او 20,000 كيلو وتغير الزيت لو صاحبها قال لك فعلا ان هو غيره مرتين. طب لو ما قالكش ان هو غيره اصلا قبل كده وانت اشتريت منه العربيه ماشيه 150,000 كيلو وهو ما غيرش الزيت خالص والفتيس ما فيهوش اي مشاكل، تعمل ايه ساعتها؟ لو نزلت الزيت كله، رحت عند واحد بقى وجبت زيت اصلي بتاع التوكيل ورحت مركز بره وراح هو ايه منزل لك كل الزيت وغير لك الفلتر وحط لك زيت تاني وهوب، طبعا انت وديت نفسك في 60,000 داهيه. ليه بقى؟ لان العربيه المفروض اخرها تمشي على الزيت ده 60,000 وبعد كده تغير. الراجل ولا مشي 60 ولا 100، ده مشي 150 عليه. فطبيعي ان الزيت ده فقد كل خلوصه، بدل ما هو المفروض بيبقى لونه محمر كده بقى اكيد اسود في رايش جوه الفتيس. ده لو الزيت نزل الرايش ده يعني يعتبر متأقلم مع الزيت القديم. لو الزيت القديم ده نزل وانت جيت حطيت زيت جديد، الرايش ده هيخش يعتبر في النقلات او في الغيارات، هيخرب معاك الدنيا. هتيجي انت تحط الزيت الجديد فاكر ان انت فوقت العربيه، لا، هتلاقي العربيه بقت بتتاخر في الغيار. لو انت اديتها مثلا الدي هتلاقي العربيه بتعد ثانيه كده وبعد كده تتحرك، طبعا ده هيجننك. هتلاقي الغيارات بتخلف، هتلاقي نفسك بتجيب ورا العربيه بتستنى ثانيتين ثلاثه كده وبعد كده تتحرك، هتلاقي السحب تقل، هتلاقي العربيه اتحولت لدرجه ان انت ممكن تكرهها وتبيعها بسبب الفتيس. فانت بتغير زيت الفتيس عشان الفتيس يعيش معاك اكبر مده ممكنه، وانت ما تعرفش ان انت كده بتقضي عليه حرفيا او هتغيره في لحظتها. بدل ما انت بتعمل كده بتغير زيته عشان يقعد معاك 4 5 سنين تاني، لا، ده انت بتعمل كده مش هيقعد معاك اصلا. هو كده انت هتضطر تغيره بعد ما غيرت زيت الفتيس والفلتر. فانت تعمل ايه؟ تروح لعند حد متخصص، وممكن لو حد حابب يعني يسالني. انا في حد معين كده في الهرم ناحيه الليبيني، ده راجل ممتاز يعني، عنده مركز تخصصه فتيس اوتوماتيك بس. ممكن انا ابقى اقول لكم عنوانه او اقول لكم اسمه وانتوا تبقوا تروحوا له. هو عند مرور حدائق الاهرام اللي في الليبيني. تروح انت عند الراجل ده تقول له العربيه دي ماشيه عداد كذا، انا لسه شاريها والراجل ما غيرش الزيت خالص، اعمل ايه؟ هيديك اختيارات. في ناس بتقول ان لو الفتيس ده بياخد 4 كيلو زيت او 6 كيلو زيت، بتنزل كيلو زيت واحد بس وتحط كيلو زيت قصاده وتمشي بالعربيه اسبوعين 3 شهر، وبعد الشهر ده تنزل كيلو كمان وتحط كيلو بعديه. يبقى انت بقى عندك في العربيه 2 كيلو قدام و2 كيلو ايه جداد، لحد ما الزيت القديم كله ينزل على نفس المرحله دي، لغايه ما يبقى عندك اللي في العربيه كله زيت جديد. وتجرب. دي فكره ممكن تنفع وممكن تفشل. في فكره تانية ان انت تنزل الزيت كله وتحط زيت جديد كله، ودي تبقى مخاطره جامده جدا. الحالات اللي انا بقولها دي لو انت ما غيرتش زيت خالص قبل كده، او اللي انت اشتريت منه العربيه ما غيرش زيت للفتيس قبل كده. لكن لو العربيه دي معاك من الزيرو، او انت شاريها من اخوك او من واحد قريبك او من صاحبك، وانت متاكد ان هو غير الزيت في ميعاده وانت جه ميعاده، غيره بكل هدوء ولا هيجرى اي حاجه، مادام هو ماشي على السيستم اللي هو عند 60,000 غير، عند 120,000 غير، وانت دلوقتي مثلا عند ال 140، لا، خليك مكمل لحد ال 180 175 وغيره، هتلاقي العربيه معاك ولا هتعمل اي حاجه. لكن انا بتكلم في الحاله اللي الناس بتنسى فيها تغير زيت الفتيس، والفتيس بيفضل مكمل معاك وكويس. فانت اشتريت عربيه مستعمله
وصاحبها قال لك انا مش فاكر غيرته ولا لا، او حد او حور عليك، او ما كانتش هي معاه من الزيرو وانت حاسس ان هي ما غيرلهاش زيت قبل كده، او بصيت على الزيت بتاعها لقيته مسود محروق كده، انت تعرف ان العربيه دي ما غيرتش زيت فتيس قبل كده. فانت ما تجازفش وتفتكر نفسك ان انت هترمي 600 700 جنيه ثمن الزيت والفلتر بتوع الفتيس وتغيره وكده انت رجعت الفتيس اصلي. لا، انت كده دمرت الدنيا. فانت اشتريت العربيه، لقيت العربيه كويسه وتمام والفتيس ما بيعملش معاك اي مشاكل، كمل عليه. انا من رايي كمل عليه. اي حد بيسالني بقول له ما دام العربيه ما تغيرلهاش زيت فتيس خالص قبل كده، وانت العربيه دلوقتي كسرت ال 100,000 كيلو، ما تغيرش الزيت. لو اي حد يقول لك ما فيش حاجه في الدنيا ما ينفعش تغير لها زيت، قول له ده بالكلام ده بالنسبه للمواتير، بالنسبه للفرامل، بالنسبه للباور، لكن في الفتيس هتروح تغير زيت الفتيس هتلاقي نفسك بتحضر تاني يوم ان انت تجيب فتيس. وطبعا انا مش هتكلم عن اسعار الفتيسات، لان ارخص عربيه دلوقتي فتيسها ممكن يعمل 17 18 الف جنيه استيراد. تخيل بقى لو انت الحركه دي معاك في عربيه بقى كاشكاي، سبورتاج، توسان، يعني هتلاقي نفسك بتجيب فتيس ب 80 90 الف جنيه. ده ممكن يكون كمان مش موجود لو عربيه ام جي، لو عربيه من جوتور، اي حاجه من العربيات السانج يونج، العربيات اللي هي ايه مش منتشره قوي وحاجاتها غاليه قوي وكده. فانت هتلاقي نفسك ركنت العربيه ومستني الفتيس يجي من بلاد بره عشان في التوكيل مفيش وفي استيراد مفيش والكلام ده، فانت تبقى دخلت نفسك في دايره سودة. فانت الاحسن ليك اشتريت العربيه فتيسها شغال تمام وانت شاكك ان هو ما اتغيرش قبل كده، كمل عليه، استمر عليه. حاسس ان انت مش مقتنع بالفكره، نزل كيلو وحط كيلو، نزل كيلو وحط كيلو، لحد ما توصل ان انت بعد شهر ونص كده انت عملت الموضوع ده 4 مرات، نزلت كيلو حطيت كيلو، نزلت كيلو حطيت كيلو، بقى ال4 كيلو نزلوا او ال6 كيلو نزلوا وحطيت 6 مكانهم، العربيه مشيت معاك تمام الحمد لله. انت المجازفه بتاعتك طلعت في الجون وحصل معجزه والعربيه كملت تمام وانت كده عربيتك تمام. عد بقى من ساعه من غيرت انت الزيت ده، انت غيرته على 160 مثلا، 70 وغيره، 80 وغيره، 60 وغيره، كده انت عربيتك تمام. لو الفتيس ما قبلش الكلام ده يبقى هو فعلا يبقى العربيه هتجيب فتيس. لو غيرت الزيت كله مره واحده بالفلتر وفي رايش والكلام ده، العربيه هتجيب فتيس في وقتها. وده كلام علمي من ارض الواقع. لو غيرت زيت الفتيس بتاع عربيتك وعربيتك دي معاك من الزيرو، وزيت الفتيس دي اول ما عادي يتغير ليه وانت على 60,000 كيلو وتمام، ورحت عند بتاع الفتيس او اللي يغير لك زيت الفتيس والراجل من استعجاله وعايز يخلص ما استناش العربيه تبرد وقام منزل الزيت والعربيه سخنه، هتجيب فتيس. لازم العربيه تبرد تلاجة، يعني تروح له الجو طري مرطب كده في الشتاء مثلا، احنا داخلين قربنا على الشتاء اهو، فيعني ممكن تروح له في الشتاء خليه بالليل كده والجو طراوه خالص والعربيه تبرد لها ساعه ساعه ونص ساعتين، ينزل زيت الفتيس. ده لو عربيتك زيرو وده ميعادها، هتنزل الزيت وهتحط زيت جديد وتغير الفلتر لو هي بتغير لها فلتر، كل عربيه تختلف على الثانيه يعني، وهتلاقي العربيه معاك تمام ولا هتعمل اي حاجه. وتجيب الزيت الاصلي بتاع التوكيل، مش لازم من التوكيل، ممكن من موزع معتمد من بره يعني لو كيا مثلا هاته من جورج حلمي ولا حلمي سليمان اللي هو في التوفيقيه، او من شارع دمشق. لو هونداي شوف توكيل هونداي بيبقى برضو في مراكز فاتحه في اماكن معينه، مش لازم التوكيل بس ده بيبقى بتاع التوكيل. واي حد هتساله عليه ان شاء الله، لو سالت في جروبات او سالت حد من صحابك او هيوريك شكل الجيركن عشان ما يضحكش عليك وتجيب جيركن ايه تاني، لان دي انت تغيره مره واحده في 60,000. شوف ال 60,000 انت ممكن تمشيهم في 4 سنين يعني لو انت استعمالك مش جامد قوي بالعربيه، فما تسترخصش في الموضوع ده. بالنسبه لزيت الفتيس، فانت عربيتك ما غيرتش زيت فتيس قبل كده وعديت وكسرت ال100، ما تجازفش. فتيس عندك تمام، ما تروحش للقرف برجليك، خليك ماشي بالعربيه. اي حد هتروح له عايز ياكل على قفاك عيش هيقول لك ازاي، هيصوت في وشك، لا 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 ارفع يا ابني العربيه دي، الراجل ده بيهزر، في حاجه في الدنيا ما ينفعش يتغير لها زيت. قول له الفتيس ما ينفعش يتغير له زيت لو عدى المده بتاعته بسنين. عربيه بقى لها 11 12 سنه ماشيه بالزيت ده، تيجي انت بعد ال 12 سنه تنزل الزيت وتحط زيت جديد عادي كده؟ لا، الفتيس ليه ظروف معينه مش زي المواتير. الفتيس لو غيرت الزيت، يعني انت لو كافئته هيضربك، هو الفتيس كده، انت عايز تكافئه وتغير له الزيت بتاعه عشان يبقى تمام، انت تكافئه هو يأذيك.
الفتيس هيأذيك، فانت ما تعملش كده. تعمل كده في حاله ايه؟ في حاله ايه؟ لو العربيه دي من الزيرو مع حد انت واثق فيه وعارف ان هو غيره مرتين وداخل على التالتة غيره كله، نزل الفتيس كله، نزل الزيت كله وحط زيت جديد، تمام، هتلاقي العربيه معاك فله. بس العربيه تكون بارده. لكن العربيه انت شاريها من واحد، وواحد كان شاريها من واحد، وواحد كان شاريها من واحد، ومفيش واحد فيهم قال للتاني غير لها زيت ولا لا، وبصيت في مقاس الزيت بتاع الفتيس لقيته مسود، تعرف ان العربيه دي هم استخسروا يغيروا الزيت بتاع الفتيس بتاعها. او وقت ما كان بيجي ميعاد تغيير الزيت بتاعها كانت اتباعت من ده لده، وده كان عارف ان هو هيبيعها فاستخسر يغيره. قال لك اللي بعدي يبقى يلبس، انا ايه اللي يخليني اصرف 1000 جنيه؟ ما انا ال 1000 جنيه دي مكسبي اصلا في العربيه، لما لو هو تاجر يعني او كده يعني. او ايه اللي يخلي مكسبي كان 10000 جنيه يبقى 9؟ لا، اللي بعديه يشرب، واحنا ما شاء الله يعني اساتذه في الحوارات دي. اللي بعد يجدد، اللي بعد يعمل موتور، اللي بعد يجيب كاوتش، اللي بعد يعمل، والعربيات حالها بيسوق من اسوأ لاسوأ في المستعمل. فانت عربيتك من الزيرو امشي على الموضوع ده، 60 120 180 او 80 160 200 مثلا و30. لكن انت جايبها مستعمله، تقلق. ما دام كسرت ال 100000 كيلو والزيت بتاعها ما اتغيرش خالص، امشي عليه. عايز تحن عليها تبقى تنزل كيلو، برضو تكون العربيه بارده، تنزل كيلو وتحط مكانه كيلو، تمشي بيها شهر وتنزل كيلو وتحط مكانه كيلو، تمشي بيها اسبوعين تنزل كيلو وتحط مكانه كيلو. كده هتلاقي الفتيس مفضيش، فالرايش ده مش هيلحق يخش في الفتيس ويعمل لك تربنه وخربنه، فمش هيلحق. انت مش بتفضيه خالص، هيفضل فيه زيت جوه الفتيس، بس انت بتنزل القديم وبتحط جديد. بس مش كلهم مره واحده، ما ينفعش الفتيس يفضى مره واحده. انت عندك ظرف في العربيه كده، الفتيس نفسه تعبان، الفتيس نفسه انت كده اكنك بتعمل له عمليه قلب مفتوح، فما ينفعش يحصل تنزل الزيت كله وبتاع والافتراء ده، ما دام هي ما تغيرلهاش زيت فتيس قبل كده. وانت مش حمل ان انت تجيب لها فتيس جديد او فتيس استيراد، يا فرحتي بالفتيس الاستيراد اللي انت ممكن تجيبه ويطلع فيه مشكله. والفك وتركيب الفتيس اصلا بتمن السمكره وادوكم من بره، يعني فك الفتيس وتركيبه غالي اوفر. فبلاش تجازف وانت اصلا هتلاقيك لسه شاري العربيه وعليك فلوس ليها، او انت شاريها قسط، او انت شاريها تشغلها. فعلى ايه يعني، على ايه تدخل نفسك في حوار انت في غنى عنه؟ فما تخليش حد يضحك عليك. اي صنايعي هتروح له هتقول له عندي مشكله في الفتيس، يقول لك لا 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 لازم يتغير، هو مصلحه. افرض هو ما اشتغلش طول اليوم في الورشه بتاعته اللي انت رايحها له دي، وهو يعني صنايعي لا مؤاخذه نمره 2، فعايز يطلع اي مصلحه، ينزل لك الزيت ويحط لك زيت ويغير لك الفلتر وبتاع، او يطلع منك اي فلوس، والبس انت ثمن الفتيس. لكن ما فيش حد عنده ضمير هيقول لك الحالات، هيقول لك انا ممكن اغيره لك بس ممكن يحصل كذا، او ممكن يتغير بطريقه معينه، او في طريقه تانية بيقولوا بيشفطوا بيها الزيت، بس انا مش عارف دي يعني، انا ما تغولتش فيها قوي، ما اعرفش ظروفها قوي. انا اللي اعرفه ان هو بتنزل كيلو وتحط كيلو، دي لو انت خلاص يعني لازم تغير الزيت ومش قادر تمشي بالعربيه غير لما تغير لها زيت، يبقى ما تنزلش كله وهتنزل كيلو وتحط كيله. او تسيب الدنيا ماشيه كده، الفتيس ما دام شغال معاك تمام، ولا هيأخر ولا هيقدم ولا يقعد بقى يجيب غيارات عكس بعضيها ويعمل حوارات كده، وتلاقي نفسك اتخنقت من العربيه والسحب تقل والكلام ده. فبلاش منه، لان مشاكل الفتيس كتير. فانت ما تروحش للقرف برجليك، تمام؟ دي معلومه مهمه قوي للفتيس الاوتوماتيك بتاع عربياتنا كلها، عشان اكبر واصعب واغلى حاجه دلوقتي في معظم العربيات الفتيس ساعات بيوازي ثمن الموتور في العربيه، وممكن اغلى في عربيات معينه يعني. في عربيات اوبل وعربيات كام عربيه كده، سعر الفتيس فيها يخليك تشتري عربيه تانية. فانت والتوكيل ما بيرحمش، والصناعيه بره ما بترحمش الا من رحم ربي يعني. فبلاش تدخل نفسك في الدايره بتاعت الفتيس دي. واسمع الفيديو ده كويس، ولو عجبك اعمل له لايك وشير، وابعته لحد تاني يكون عايز يعني هيمر بالتجربه دي، او لسه شاري عربيه قريب، او عشان لو شافه يعني يستفاد منه، بدل ما يخش في دايره العك بتاعت الصنايعيه والفتيس وبتاع، ويقول ايه يا ريتني، زي ما انا شفت ناس كتير كده حصل معاها وقالت يا ريتني ما كنت جيت جنبه.